خاصة خصمان وصديقان. بارك الله فيك، هذا صحيح. نعم، وهو On est كذلك. une robinet à promotion. وهو Quand كذلك. on écrit bien, on n'est pas bien parce qu'on l'écrit pas. وهو كذلك، وهذا ما عليناش. في صح. كل العالم. أنا السلام عليكم خوتي العزاز، ومرحبا بكم في قناتكم، قناة الصحراء المغربية، قناة اللي غتقدم لكم ديما الجديد من بلاصتو وديما الأخبار الجديدة من بلاصتها. فاليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد الفيديو ديال الإعلام الجزائري اللي كيتكلم على المدرب ديالهم بلماضي، وقال فيه أنه يعني هو شد فلوس كثيرة في المرحلة ديال كورونا، وأنه ما قام حتى بشي حاجة مع المنتخب. ونتمنوا منكم تشتركوا معنا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا ان شاء الله. ودابا غادي نخليكم مع الفيديو ديالنا وتشوفوا التفاصيل ديالو ان شاء الله. وهو كذلك، وهذا ما عليناش. في صح. كل العالم. انا نحكي عالم، bien sûr، نحكي على كاع العالم. On est une robinet à promotion. شو يحبني، يموت عليا كي يكتب، ما عليه كي نكتب حيان يدور عليا، c'est normal، c'est يعيط لك. c'est normal، يقول لك انايا ماشي هكذاك مثلا. لا jamais عيط journal. لا jamais. هاوي قصه. لا، مثلا. يكتب واش يحب. يعطيك الصحه. هذا مثلا. هو ويهضر وش professionnalisme. يحب. هذا هو. Non, c'est un exemple, c'est tout. حسين، comment tu es avec nous؟ ما مانيش معاك تسمى. اقول لك صحافي خلاش تجوز قلنا. يلا، تفضل. يعني مومن. بكل صراحه انا افضل ان نسميها توضيحات، تبريرات لا، تبريرات. انا نظن لما لاعب كره قدم يقول لك on n'a pas été au niveau، il a tout résumé. قال لك la faute تاعنا حنا الاولين، on n'a pas été au niveau. بعد زادوا سقساوه une autre question، قال لهم voulez qu'on aborde les choses؟ قال لهم c'est vrai، كانوا تبريرات، كاين نعطيك واش تحب. قال لهم صح، حنا اللي ما درناش واش لازم باش نروحوا، donc رمى اللوم. خليني نكمل برك زين. كمل. C'est mon avis, tu me le changeras Bien sûr. pas. Après, qu'est-ce qu'il a dit فاروق؟ قال لك انا نشوف باللي غلطت نتاع حسام. قال la mauvaise pression، الضغط السيء، ويقصد به les éternels insatisfaits، les casseurs de l'équipe nationale، اصحاب الحسابات الضيقه واصحاب ولكن لماذا من يستمع فضلك اليهم؟ اترك، لا يا لماذا أخي يستمع سامحني. إليهم؟ خلاص، تفضل، والله تفضل ما مؤمن، نزيد. يلا. والله ما نقدر. احتراماتي مؤمن، تفضل. والله غير نحترمك، واش بارك الله تسأل؟ فيك. تفضل. تفضل، أنا والله ما تفضل تغير مؤمن. لي رايي. أنا لا رأيي لا، نقوله. انا تعقيب فقط. إيه مؤمن، باش تعقيب. نعم، بات لي شغل لا حبيت تعقيب، diriger. لا تعقيب عم فقط بالي مؤمن. حبيت تديني، لا لا ما تقدرش، لانني انا حسام نمد رايي انا واش نخمم، وكيما معرفتي رياض محرز، quelqu'un je connais très bien، ماشي نعرفه مهنيا، نعرفه مهنيا، خدمت قريب 15 سنه équipe nationale، على بالي واش كاين واش ما كاش في القدر، ما تكسرش راسك. رياض محرز il parlait de الضغط السيء، mauvaise pression. Vous toujours vous demandez ça، quand il met ça vous dites que ce n'est pas celui-là، quand il met Ounas il fallait mettre Riyad، quand il fait Riyad. قال لك هادي هما اثروا علينا. واش تسالوا joueur قال لك اثروا عليا؟ ما تسالوش. هل في الجزائر كل الصحافه نزيهه؟ هل il a dit certains، pas tous. انا سمعت certains، pas tous، يعني البعض وليس الكل. انا كصحفي اقر بذلك، هناك حرب بالوكاله، الصحافه فقدت مصداقيتها عند الناس وعند اللاعبين لاننا اقحمنا انفسنا في الحرب بالوكاله. Je suis un ennemi de فاروق، وحق ربي ويربح البرازيل، البرازيل ما كانوش ملاح، ونهار يربح السينيغال موندريا وعموره، واش درنا؟ ما درنا والو. موندريا وسمو شايبي، هذا واش درنا. هكذا يحلوا الناس مباراه كره القدم. هذا ماشي ضغط سلبي؟ هل ليس ضغط؟ قال لك اليوم، قال لك نقرا ونشوف علاش ما يضخش الدماء الجديده، كي يضخ الدماء الجديده ما يقدروش، علاش جاب. Non mais c'est une vérité، c'est vrai que c'est pas bien كما قال زين de tout mettre sur le dos de la presse. D'ailleurs j'ai commencé par المثل تاع robinet à promotion، ولكن فقط استسمحك لانه هناك تفضل. تهنئه من طرف رئيس الجمهوريه السيد عبد المجيد تبون للمنتخب الوطني لكره اليد بعد تاهله الى المباراه النهائيه من منافسة كأس إفريقيا للأمم لكرة اليد. إذا المنتخب الوطني الحمد لله. عندنا وزير أول لاعب سابق لكرة اليد. نعم، شاءت الصدف، نعم، وهو كذلك. تفضل يلا. صحيح. عفوا عن نادر عرباوي، شهادة لله، في القاهرة كان له عمل كبير لما كان سفير هناك في تتويج الجزائر بالوقوف على كل صغيره. Bien sûr، c'est un ancien sportif، واحد ما يكذبش، شهاده لله، كصحفي كنت حاضر تما، اخويا يعطيه الصحه، ما نكذبوش. كاين جزائريا ثاني، اسمح لي مؤمن، qualifié اول مره الكويت المونديال 2025، سعيد حجازي. ومحمد مسعودان اللي كانوا deux joueurs تاع عين طايه. الله اول مرة الكويت يعني تتاهل للمونديال. مع الكويت. ومدربين des anciens joueurs، des anciens joueurs مدربين. جزائري. ونحييو نادي عين طايه، هو ثاني اللي نادي كبير تاع التكوين. ومراد ميكالي. واحد قال لك باللي اربع لاعبات تاع البيار جاوا مع عين طايه. صحيح. منهم وهو كذلك، نعم. واضح واضح. مدرسه les trois. وهو كذا. سأعود إليك مؤمن، وطبعا نقرأ فقط تهنئة رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون للفريق الوطني لكرة اليد بعد تأهله إلى المونديال ونهائي البطولة الإفريقية الجارية وقائعها بمصر. قال رئيس الجمهورية: شكرا على هذا الإنجاز الذي أهديتموه للجزائريين والجزائريات، مما يلزم المسؤولين المعنيين بوضع كل الإمكانيات بين أيدي هذا الفريق في الحاضر والمستقبل يحافظ على مستواه. أتمنى لكم كل التوفيق في النهائي بحول الله. هذا ما جاء في تهنئة رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون للمنتخب الوطني لكرة اليد. تفضل مؤمن. نعم، نعم، قلت لك رياض محرز يعرف من يقصد، حتى كانت يعني احنا on est des journalistes، واللي كانوا يسقسيوه تما c'est pas des journalistes فاروق يا اخي، c'est des journalistes، كانوا قادرين يقولوا له: ايه رياض، قدر روحك خو. انا je suis pour. انا والله العظيم جمال بالماضي كنت سقسيته على غلام، قلت له: est-ce qu'il est blacklisté؟ راك درتو في la liste élargie وما زقيتلوش وديت شتي اللي ما كانش عنده temps de jeu. قال لي ماشي. قلت له: لا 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 لا، سقسي واش نحب، ما ديرليش conférence personnalisée. لازم نكونوا هكذا، لازم تكون عندك شخصية صحفي قبل ما تكون صحفي، faut avoir une personnalité. donc رياض محرز ما اللي كانوا تما فهموا الرساله. كاين ناس يا حسام، اقسم بالله العظيم غير مصلحة المنتخب الوطني اخر اهتماماتهم، ورياض محرز يعرف ذلك. من إعلاميين؟ من اعلاميين ومن محيط مباشر للمنتخب الوطني. نقولها بكل صراحه، انا اشوف التخندق. هل سمعت بهذا المصطلح تخندق؟ يا اخي التخندق مع هادو راه مع هاد. لا لا خويا، انا راح بالماضي الله يسهل. فاروق بالقايد، فاروق. والله غير هذا التخندق. حسين، انت في الياسما، دوك نسقسيك، انت في الياسما، والله غير نسمع في الياسما كان حسين chouchou تاع الياسما، محبوب الجماهير. خلينا من الياسما. محبوب. خلينا. مثلا. لا لا لا، ما نهضرش ما عليك. تضربش عليا المثل. X راح. عيش. والله غير يا سيدي خلاص. عندك. دوك X ولا تاع Y. Coupe d'Afrique. نهار الحق، نهار الحق، الناس اللي كانوا يجوا ليه بالقدر، بالحشمه، بامور جيده، ولا شغل لا واش درت لنا؟ علاه يا مؤمن درت لنا؟ وعلاه ندير لك يا اخو؟ انا جيت نخدم ال club، ما جيتش نخدم الاشخاص. انا ما يهمنيش. انت دوك عندك صراع في المعلومات في الحصري هكذا. دوك نتايا تمد معلومة مثلا او بالماضي négocia deux mandats 6 شهور وتعطي له 2 mois ولا او راح ورفد كابتو وراح للدار، مد على روحك، ما يهمني، انا ما يهمنيش. mais بصح كي تخدم بطريقة مهنية نحترمك، كي ما تخدمش بطريقة مهنية والله ما نحترمك يا حسام، سامح لي، avec tout le respect. قلت لك رياض ماشي قضية ندافع عليه وانه يستاهل ندافع عليه، c'est notre icône، c'est notre symbole des meilleurs joueurs algériens، ولكن حبيت نقول باللي il aurait dû ne pas mettre tout le monde dans le même sac. Je suis d'accord. Mais il a dit، قال لهم pas tous، وهدر على ضغط سلبي. وهو والله غير كذلك، قالها. وهو شهادة كذلك. لله. وهو كذلك.